دلع يا عارف يا ملاذة نايلو. لا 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 لا، أنا بحب سيد. قصدي يعني أغنية سيد يا سيد. وماله يا حبيبتي؟ سيد يا سيد، سيد يا سيد. إيه الأخبار يا سيد؟ إيه الصوت ده يا سيد؟ شوفي عزوزي يا ابني، أظن المروحة اليمين وقفت، الوزن تقيل على الفريرة ولازم نتخلص من حاجة. أمر مني شادي هيصل. نعم النيش. أمال الواد يتجوز إزاي؟ هو الواد هيتجوز في النيش. المعلم ضبش على سنه ورمح يخصي من غير نيش؟ مش وقت أكروبات خالص دلوقتي، وسن ورمح والكلام ده، إحنا في السيرك. مش أنت اللي بتقول نرمي النيش؟ أنت عايز الناس تاكل وشنا؟ مش أحسن ما السمك ياكل وشنا؟ يا ست هنقع في البحر. إلا النيش، دي سمعة العين. طب أستأذنك أنا، ارمي النيش ولا ايه؟ ارمي يا ابني النيش في 60 داهية. ارمي المراتب يا كابتن. مراتب ايه اللي ترميها يا منايل على عينك؟ لا يمكن، دي مراتب مفتخره، طبقه سفنج، طبقه لاتكس طبيعي، طبقه قطن مستورده عالي الجوده، تلبي جميع احتياجات البيت المصري الحديث وتصلك اينما كنت. سعر المنتج ثابت، سعر الشحن ثابت اينما كنت. طب لو قلت عشان خاطري أولع فيها بجد. ارمي يا ابني أينما كنت. الوضع شكله بقى سيء. سيء يا سيء، سيء يا سيء. شوفي عزوز يا ابني، الوضع فعلا سيء. اخشى ان اقول لكم اننا تخلصنا من كل حمولة الفريرة ولسه في وزن زيادة. يعني ايه يا عز؟ استأذنك تلبسي الباراشوت، ده هياكل منك حتة. نعم انتوا اتجننتوا؟ عايزين تموتوني؟ لا حضرتك، احنا اوريدي بنموت كلنا ازوس بيك. طب اشمعنى انا؟ بطلت انت يا عين امك. انا القائد وربان السفينة يذهب معها الى القاع. بس دي مش سفينة. بس ذاهبه الى القاع اهي، اخلصي بقى ونطي. طب بطلت انت. وانا مساعد القائد ومساعد ربان السفينة يذهب معها الى القاع، يمكن يعوم حاجة. يا اختي انت اتقل وزن فينا، يعني انت اللي لازم تنطي. اتقل من يا عصفور؟ ده تتفصلي مني اتنين. ده انا 45 كيلو. يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، بس الكاميرا في الكرتون يعني هي اللي بتدخل 60 كيلو. مش وقته خالص دلوقتي، احنا مش في برنامج ذا بيجست لوزر. الفريرة معاكي. اذهب معاكي لو طار. ما نطيتيش ليه يا شقية؟ نط انت الاول. لا لا، نطي انت الاول. طب ما تيجي نعد، واحد اتنين تلاتة وننط سوا.
يلا يا مدام لبنى عبد العزيز، الفريره بتقع مش وقته. واحد، اثنين، ثلاثه. ما ذهبتش معاها الى القاع يعني يا عم سيد؟ شوف يا عزوز يا ابني، القاع زحمه وانا بدخل. هي حظها وحش في الحب صحيح، بس حظها حلو قوي في القاع. نزلت على المرتبه